صباح الخير. أعتذر مقدما عن الأمور التي سوف أتحدث عنها في هذا الفيديو، ولكن لولا أهمية هذه الأمور لتفسير الأحلام ما كنت تكلمت عنها. سأتحدث في هذا الفيديو عن القيء وإخراج الريح وشمع الأذن والتبرز والعطس والمخاط والبول. وسنبتدئ بالعطس. يرمز العطس في الحلم إلى العودة إلى الحياة، سواء كان الشخص مريضا جسديا بمرض عضال أو كان غارقا في المعاصي وتركها وتاب عنها. أن يعطس الشخص نارا في الحلم دليل على القوة والهيبة والجبروت. ثانيا، المخاط. يرمز خروج المخاط من الأنف في الحلم إلى اكتشاف الحالم لأمور سيئة كانت تحاول دخول حياته أو دخلت حياته والتوقف عنها. فمثلا إذا كان الشخص يدخن وقرأ أن الدخان ضار بالصحة وتوقف عن التدخين، فهو توقف عن فعل المعصية. فقد يرى هذا الحالم مخاطا سكني اللون يخرج من أنفه دليل على توقفه عن التدخين، أو قد يرى مخاط برتقالي اللون يخرج من أنفه دليل عن توقفه أو أنه سوف يتوقف عن السكر. أما إذا كان المخاط في الأنف للحالم ولم يخرج إلى خارج الأنف، فهو دليل أن هذا الشخص يعرف أن أمرا ما معصية ولكنه لا يريد أن يتركه. ثالثا، شمع الأذن. خروج شمع الأذن في الحلم من الأذن يدل أن الحالم ابتدأ يتوقف عن فعل معصية معينة، وفي الأغلب تكون نميمة، أو أن يسمع لأشخاص أشرار أو لنصائح شريرة، أو حتى يسمع لكلام بذيء. أما إذا كان هناك تراكم لشمع الأذن في الأذن في الحلم من دون خروج الشمع إلى الخارج، فهذا يعني أن الشخص يصم آذانه عن الكلام الصحيح وفعل الصواب، ويصبح المعنى هنا عكسيا. رقم أمر 4، إخراج الريح. يرمز إخراج الريح في الحلم للغضب والكلام الجارح وعدم ضبط النفس الذي يؤذي الآخرين. فإطلاق الريح في الحلم كإطلاق الغضب والعراك مع الناس، وضبط الإنسان نفسه في الحلم من إخراج الريح كضبط الغضب وضبط النفس على أرض الواقع. رقم 5، التبرز. يرمز خروج البراز إلى الأمور الرديئة التي يفعلها الإنسان. فإذا كان الشخص يتبرز في الحلم ثم يخفي برازه بتغطيته بالتراب، أو مثلا بسحب السيفون إذا كان يجلس في الحمام، فهو يتخلص من الأمور الرديئة التي يفعلها ويصبح إنسانا نافعا للبشرية. كما أن التبرز في الحلم يعني الراحة القادمة على حياة الشخص، فالتخلص من الأمور الرديئة يريح الشخص ويريح أعصابه ويهدئ نفسه. خروج البراز من جسم الإنسان في الحلم من مكان غير الفتحة الشرجية، أو خروج البراز من دون تغطيته أو سحب للسيفون إذا كان في الحمام، دليل أن هذا الحالم سيخرج منه أمور رديئة تؤذي من حوله لم يكن يعرفها، ولم يكن يعرفها أيضا من حوله. فمثلا إذا هذا الشخص كان واقفا في طابور وحاول شخص قطع الدور عليه، فخرج منه غضب وتشاجر مع هذا الشخص الذي يحاول أن يقطعه في الدور، فيكتشف هنا أن لديه غضب مكبوت، ويكتشف من حواليه أن لديه هذا الغضب. أن يأكل الإنسان برازه في الحلم دليل على الخوف والرعب من عدو قادم أو شخص شرير. وإذا حلم الشخص حلما كهذا فعليه أن يتوب عن الخوف ويضع ثقته بالله. تحضير الطعام في الحلم باستخدام نار مشعلة من براز إنسان أو حيوان دليل أن هذا الحالم يحاول الوصول إلى أمور جيدة في حياته بطرق خاطئة، كالحصول على الأموال بالرشوة أو الغش في المكونات لمكسب أكثر. رؤية أشخاص في الحلم يتحولون إلى براز دليل أن هؤلاء الأشخاص أشرار وسيقطع ذكرهم عن قريب. أكل براز إنسان أو حيوان في الحلم دليل أن هذا الشخص سوف يفتقر قريبا ويصبح فقيرا جدا بسبب معاصيه. رؤية أمور يحبها الشخص في حياته مثل العلم والأكل والجاه تتحول في الحلم إلى براز، معناها أن هذا الشخص يترك ما هو غير ثمين في هذه الحياة ليجد ما هو ثمين، وهو محبة الخالق. رؤية شخص في الحلم يتبرز في كهف دليل أن هذا الشخص
سيكون في موقف يتعرض فيه بسهولة للهزيمة أمام أعدائه، وعليه الحذر. أن يرشق وجه شخص بالبراز في الحلم دليل أن معاصيه سوف تأتي عليه بالبلاء، وسوف يدفع ثمن أعماله الرديئة. حرق براز في الحلم دليل أن هذا الشخص ونفوذه وجبروته في طريقه إلى الزوال. القيء: يرمز القيء في الحلم إلى المعاصي، فأن يتقيأ الإنسان في الحلم دليل أنه يترك المعاصي، وأن الله ينقي قلبه من المعصية. فرؤية كلب في الحلم يأكل قيئه، يعني يعود لأكل قيئه، دليل أن الحالم عاد إلى معاصيه مرة أخرى بعد أن تركها. رؤية موائد في الحلم مملوءة بالقيء دليل على معصية السكر التي يعاني منها الحالم أو أصدقائه. إذا قامت الأرض في الحلم بقذف شخص خارجها أو تقيأته، فهذا معناه أن هذا الشخص سوف يفقد مكانته في المجتمع وكل ما له بسبب معاصيه. إذا تناول الشخص عسلا أو طعاما لذيذا في الحلم بكثرة ثم تقيأه، فهذا معناه أنه يعاني من الشره وعليه ضبط نفسه عن الطعام. تناول طعام قليل في الحلم ثم تقيؤه دليل أننا على أرض الواقع نتعامل مع شخص بخيل ومليء بالغيرة ولا يريد الخير لأحد ولا لنا. آخر إشي سنتكلم عن البول أو التبول. البول في الحلم يحمل نفس معاني البراز، مع إضافة أنه إذا شرب الشخص البول في الحلم دليل على الخوف والرعب، وأنه إذا رأى نفسه يتبول والبول يسيل على ركبتيه في الحلم دليل أنه يعاني من الخوف والرعب من عدو أو شخص شرير. وشكرا.